ذلك سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي شمر وكن للعلم دوما طالبا لا تيأسن ففيه عذب المنهل يا أمتي عهدا بأن أتعلم فعلو شأنك بغيتي ومؤملي بالعلم نبني يا أخي حضارة ونعيد أمجاد الرعي للأوال العلم شمس يستضاء بنورها تشفي من الأسقى كل معللي فإذا به للخير يمضي راشدا نحو العلا بعزيمة وتفاؤل.